شي خويا لقيتك نهار هذاك في السوق قاعد تحوم، واش كش ما راح تشري، كش ما راح تبيع، كش ما؟ إيه، رحت للسوق تاع البيضة. وين يبيعوا الخرفان. عندي بعير راني نحب نبيعه. شوف. ها بعير deux portes. Blanche neige، كحل الاخر، jantes alliage. ما toit كيما يقولوا الناس ما نعرف couvert هذاك ouvrant panoramique. هي وعنده الشاط ما طيش الماء، اي بوه الذيل تاعو يطيش الماء. La toute première main تاع ابا جهل الاول دير بي في يثرب، شريتو عليه هكاك. grise ولا بيلي؟ اوا وكاله، مولاها مات، مولاها مات، وكاله ابا جهل مات. صافي هذا مقلب ولا؟ يا ديرابا به برك، فيه عنده لالو capot، فيه لالو capot معاودين. واش من couleur؟ ها؟ واش من couleur؟ Blanche neige كحل الاخر. هاو البيع، اللي يحب يشري البعير راني عندي بعير deux portes، يتصل بيا برك نتفاهموا. هيا فهمت، قداه ماشي؟ مشى 40 دورو compteur réel.